0. This project has only one task: combine the current document with donation letter. Two documents from the document folder show the changes in the original document. Do not accept or reject the tracked changes. Alors, use the donation letter as the origin document. Alors, cet exercice راه ديجا كاين ان exercice بحالو اللي كنتو تقلبوا عليه، ولكن جيست بوغ فيغ هو لو دوكيمون ديال تكست بوك رانتال غتلقاوه ديجا. غتلقاو هنايا كومبار، غتلقاو كومباين، وفي كومباين غتطبقوا هادشي اللي قالك، يعني اوريجين دوكيمنت اللي تيهضروا عليه، او يكون هو دونيشن ليتر، يكون دونيشن ليتر في هاد البلاصه هو اللي غتكتيفيه. والثاني ريفيزيت غتبرك على الثاني اللي هو دونيشن ليتر 2، غتسيليكسيونيه هو هنايا الثاني. وملي غتجي تافيشي يعني show the changes in the original documents، غتبرك على show the changes in the original documents ونبركو على اوكي.